كوبله ديال ال classe هذه، اللي بغاها مرحبا خويا. انا ما كنفهمش في ال classe، ولكن الكوبله ديال ال classe نشيطه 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 ديال بصح. واش عرفتوا شنو هي نشيطه؟ كوبله نشيطه تبارك الله، ما كاينه عرفتي، ما كتزكاش، ما كتزكاش، وكنطلقها ما كتزكاش. هنا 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 هنا، وتبارك الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللي بغى شي حاجة الإخوان مرحبا وألف مرحبا، ولا لا يحشمنا هادشي اللي كاين، لا يحشمنا مع جميع المولع. وهادشي اللي كاين اخوتي، كما قلت لكم هاد الكيار الابيض هذا اخوتي مشى للتازة واحد المولوع. هذا الكيار اخر اخوتي، هذا الكيار واحد اخر تولعوا فيه تا هو، يلاه كيسوس تبارك الله كاع ريال في العقد ديالو، يلاه كيسوس تبارك الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله يسخر جميع المولع فيما كانوا. تحياتي للمولع الشرفاء. داز كاس على هذاك باقي صغير، كاش نيبير هاد سيديس يتعدى على بسيبيس، يتكرفس على بسيبيس. اللهم بارك تبارك الله. كوبله ديال ال classe حطيت لهم الطاجين ديالهم غادي يخدموا ان شاء الله. قال لي تابع على البيض. انا ال classe ما كنفهمش فيه صراحة، ما نقول لكم انا لا خايبة ولا زوينة، انا ال classe ما كنفهمش فيه. الصادق عطاني شي بيض حطيته لواحد الفرامليه ورجو الله يسخر، هو قال لي ال classe مزيانين كذا، انا ثقت فيه. هذا هو اللي كاين، وتحياتي لكم فيما كنتو. هذا ان شاء الله غيطلع الكيار وقيلا، هذا حار كيبان لي الصقيع. واش كيدير السما هذا تا هو، اش كيدير الطيران وحراك تبارك الله، شنو هي حراك وحراك.